حدش سلت ترامب سلامنتاي نقبت دقيفو نيتيبيا يخببالهم. How and when? Yes, that's what we're talking about. Of course I support Egypt. He's a friend of mine. دبلوماسيا ومعبل اتي نربحات قبت نيرتران زوح الزلو حدش مرقص ترامب. No, I'm the boss. جيوبوليتيكا خببا واشنطن كايرون انصر اديس ابام كابكه بحري كسابنيل اتني ايثيوبيا دقاز خل زلو حدش استراتيجي امريكا موداتا زوباوتم كحتيم ايثيوبيا سلامنتاي بخلو تنصل ازي ان ميديايو سلام كبرات تخطاتو تشانلنا ابززلكم سلامتنا يبصحكم لو ميزنا لكم قريبنا زرنا زعبا ابتازي تنقاف زخونه غداي قد بهداسه ايثيوبيان حدش استراتيجي متتا بريزيدنت امريكا دونالد ترامب زتكره عميق جيوبوليتيكاو تنتنايو ترامب ابز قربا وان غداي نيلن قد بهداسن ابز لعله ጫፍ اجندو خمزلو بمغلاص نغبص زحجز صنع مرغص وسيد خزارب صنيهلهم اذا حدش سلت واشنطن ابزو بقرنا افريكا انتاي بوليتيكاو صعبين كلو يخل سلامنتاي كامريكا نغبص خدغف نيتيوبيا دما كتغل المريصام اذا داغمن صحيل سميناو مبرق افريكا نتزوبا نابي غصهم روح يزبلو اقدس نطبتات كم دهسينام زسافحت انتنا وصحوف زمهرت ولا سمعتها تدالو خينو انا سيد محمد كاربوركمي صناي مكتل Before I ran. So he was in a hotel and I met him and we fell in love, deeply in love. دونالد ترامب مستاب افريكا زلعل الصعبين زلو ناي ماي مسحاب زغبرو زلو اقباب ركب حدا زتلم دقدلهم زدما استراتيجية وتأمانة امريكا نابيكم زدهاب بنصر زنقرنايو ابترغل تاشان اسران شدشان ترامب نبريزنت قبسي عبد الفتاح السيسي والقاو دبداب بملاخ فتاح كلولاو قد بداسة ابزلعل جافا جندو خمزلو بمقلاص مستعمل ما كلام مبرقنا افريكان سلام نمتاز قبر سفه صعري اتاساسير ونيرو الجدم ابغودنا وركب وعلى جوجله شوعتا بيفيان بغتا نال سيسي بزعبار نيل كلماياتنا مخنياتو نيل كابتخلو زغبان تحتي يغدلالهم كومون اتقدب نغبسي ازي كبيت صقمات يفطرلالو بمبال كابز حلف مرغص وسيدلهم زي ترى دبلوماسي غير كاترايك وسد هيكلن زناي محزنات اواج كوينو ابقرنا افريكا زلو صعبين دما ازيو عميقن مسرتاو لو تخمص زخلونيو ابز غداي زي ترامب بسرع دقاقي مخزاربن نغبص دقيفو نا كايدا ايثيوبيا خوقس مصنحو ابغمت متاو يدليم اذا حدش متتاو ترامب انتاي ترغم كم زلو نمردا فلما قدم حجي انتاي الخمس نبره بذكر يدليم ترامب اب محبراو مرخه بترو سوشال نتقدب الداسه بعشنت امريكا استموله نوحز ماي نابروباني البعابي زنكي بيتيوبيا تانص عب قدب كبر غليص ونيرو اتبزعبا فاينانسياو دغف امريكا زغرب خسغن ايثيوبيا ايتقبلونيام بسفحون قدب الداسه مبزحتو بوشتاو عقم ايثيوبيا خمستموله زمن اتي بزعبا مقدال واحز ماي زغرب خسون اكاتايو ايثيوبيا اتقدب نوحز ماي نمقوصارنبر نمنكاي تانص يكون تبل زمرغت زي بنصا تكنيكاو غمغمات تدغفيو زغونه يكون كن اتاغداس غداي ترامب نزكستات زي ابزت فرالي مدرخاتن دبلوماسياو اغاطاميتاتن مدغاميو بدبلوماسياو عين خرون كله بنصر كونه تبايل تمرصه ترخا خوينو نغبصي وترو خم غداي نيتيوبيا دما كم عماص يجرو زقرب مخانو بغنزابي دليم اذا قرار بحجي ناب سروع دبلوماسي غجله شوعتي سغاغرالهم معرت عبيت قدات نغبصن امريكان زراخ بزعبات السريع خزاربو لمخالو نتحيز وزلو مرغص نصريو واشنطن سلامنتي بقتا وغن كايرو تحزلا نزبل اتملسي استراتيجي ومبر سنه هيدرولوجياوي وي ماين سلفلتات ماين تحاز يكونن غبصي قندن مسرتن بوليس ماكلاي مبرق امريكا مس اسرائيل زلو اسمع السلام تبصحنت مترب سويت كومون واشنطن اب مبرقاو ميديترانيان قح بحرن كتبصح زخلا وتادراو شركنت اللوام السيسي بولقي مسترام ركبو ادلديليو غبص دما نغدب داس اب لعلميتن 10 مليون حزبا كم زنصلالو نهيلاو سغات اكستنشال تريد غير اقرباتولام اذا قرار بعدما مسترام نعمقت تدراما كونتا زلو زنبال سمامعيو بانصارو ايثيوبيا بدبلوماسي نصيلا صنيحام بوكينات تግራይ ታሲት
بسنك تحسس سبعو مسالات كاب معربان هاقرا زرحاقت كومون أبكب واشنطن وصاي أبزغونا شركنة هاقرات وشمت بقدرة مركز اللام تمرجة أمونغو حانت امنت زوبايت ملحقا أوشت أو بوليتيكا وكلو تركب أفريقا ويتهاقر مزغون كمارة ترامب نمردو أتقامي كونان أمسكرم كلتشان عسران حمشتن قدما مينيستر أبي أحمد نتزعابي ناي هايدرو إلكتريك قدب أفريقا ملو بملو بسرعة سرح كم جمرا مريغو أبتمزاسا لوان السمم حبرا مواقر تفاسس روبانيل أبتكم تقلتشان عسران أربعتن أبقبرو عيلو زدما نتمبزحتو ماينيل نقبت سودان زمقاقلن نتا أستاذ 86 ميتاوي زخون عقمايتو في إثيوبيا قال زيهبن ناي شحن شعاتة 259 ناي مجزات زمن سممع بقلت زنتسق حدش حقاو مواقريو تقدب تهانيتيو مخزن ما يميليو حقاو مواقر وانت غيريو ترامب بمسارة تتسالب زلو إثيوبيا نتدرو تفتصم حقي فيت أو كومبلن مفراس دردر مقباريو أبقداماي زمن سلطان ترامب أمريكا سلستا أو زرب أواري داريرام إثيوبيا جن نتبا أمريكا تدالو سممعنا مختام أبيام إثيوبيا أبتوان زرحاقة المخنات اتسمم نعبلا لقبت زو حسجراس لزراياتيو بمواقرة ومداي تغير نقريلن قبتي ستاماي المحلاو القباب مملان أسرار حنا يتقدب زقوات أسر حقا وقيد زلو اسم معنا قبر سقيتها تقصر علام إذا دما إثيوبيا عقم من شاو إلكتريك يتقدب كاسي بمبال نعامتها زلت سقوتها تلبيو نيثيوبيا أم محدرة ما يدرتها مقبال مالت نتقدب هداسة زلو هقرا وقطبا مسارت مدخا مالتيو زغونا إثيوبيا ومنقسي نزل تقبيل دما ببوليتيكا ومداي بزي قزيف كسارة خلصان هايكلنيو ترامب نابزو قداي داقماي مئتاو زمتو الصعبينات سفحين أزيت حساسبنيو نزمدنا قبتنا إثيوبيا متأتاو أمريكا فتحي متسنيو بانتارو مرقز تاتي زترر أديس سابا نتو واشنطن كايرو تريو زنباله نيوزا مونغنيانت ببهريو شاراو مخانو كم مرقاقز يرات وزوم بأمريكا بيلو زغارب زخوانا اسم معدمة كنتساك تقول لهم إذا كان منالبات مسكال الجيوبوليتيكا كونتات من كاراغورو إثيوبيان كحواسة تزيكيلو ترايو إذا من تاقزون منالبات أبي أحمد أوشت هاقر تقبالنا تكركب كتكامولي خليو قدب الداس أبي إثيوبيا خبزلو زلع على حدنا زفتر سمعيتات حديو أبحان تبعوتوغات كوجلتاتن بيرا ووترتاتن تمقاقلت هاقر مالت إذا خمز بلت مرتيا قرقلايو صوت ترامب نتأموات رزول أبي أحمد بانصارو حديش هاقراوي نايمت أخا خبلت وخوبي غليو إذا كان بقبو انت تتاكيمولون كم محادرون تخيلون ترايو أبوليتيكا ما يتفاسسني المتتاو ترامب حدا مسرتاو قريتك على علم أمريكا نتقل مغلتشان 24 زلبرة دبلوماسيا ومواقر أبلع اللي نايدحر غلتشان 25 قبراو حكي داق ماي كتسلطة فتر علام قدب الداسة تزازيمو أوشت تبسم مع حبرا مواقر تفاسس روباني تنتسرى زوبا وحقا وسرعات ملو بملو يسرح لهم أمريكا جن نزغت قلبسن نرابح قبسن أسرح زلام ترامب نتامونغو قبسن إثيوبيان زلهم السحاب كابتوم دروز فتحهم وقات حدا مخانو دقاقي متقيسويو زد ما دبلوماسيون محبرة سبات أفريكا بهانكو تاتبيو زلو قدايو أمريكا كم قللتنيا مونغونيا يكون تنتقرب زلام كم تبقى خيرات تقرب زلام التزوبا دما بز مسرتيو قبر مرسخب نزسفع زوبا وميزان حيلي زوم وتزي نخلت دروز جمهور أنفتاتي قلاتفهم اتحاد نزوبا وتمكحتي إثيوبيا ممكاز زعلمت إبرة قبس إيرترا صوماله مدل دال كون كله اتغلاي دما إثيوبيا ندبلوماسيا وتساقعن كتباو تحت غرصن أبزي معراويان مشارختي بفلاي حبرات إمارات عرب تشاينان الناوسخ زمت زلو ركب مصر روسيان التقبرة تقعدينينت نعمق مخاديو إثيوبيا نابكي حبحر موصن مركب اتقبرة زعرن مس حبرات إمارات عرب زلوات وركبن نتن إثيوبيا نمعقاز زعلم حيالو حيلتات أرنيفو اللهم واشنطن مسكايرا موقانا دما نزني معقات مواقر زيادة يدولتلو ترايو إثيوبيا بقطباوي بدبلوماسيون حجد ما بموياو قديات انتخبب علام قداي قد بداسة دما نايز خبابازي حقاون مسالياون قنباري خونا لهم لازي سلطة ترامب أب قداي قد بداسة بزعبا ما يترايزي كونس بغاندو أب حدا بزوارة درو عبايت حيلتات بغلطوف داقما ودابا زقبرو لزولو زوبا بزعبا استراتيجيواك أمام تام حازيو نيل هلا واللوم اتناي ماي سقاتون كون حكيو
ግን እቲ ምትእታው መሰረቱ ንተኣማንነት ኣሜሪካ ናብ ሓንቲ ግብፃዊት መሻርክቲ ንምርኣይ ዝግበር ትርኢት እዩ። እዚ ተኣማንነት ኣብ ምትግባር ድማ ዋሽንግተን ኣብቲ ንመጻኢ 10 ዓመታት ቀርኒ ኣፍሪቃ ክወስን ዝኽእል ግጭት ቻራ ትሕዛላ። እቲ ማይ ስነ ተፈጥሮ ብዝሓተቶ ኣንፈት ክውሕዝ እዩ። እቲ ፖለቲካ ግን ብቐሊሉ ዝግመት ኣይኮነን። ክቡራት ተኸታተልቲ ነቲ ብዛዕባ ስልቲ ትራምፕ ኣብ ጉዳይ ገደብ ህዳሰን ዘባዊ ጽልውን ዝቐረበ ሰፊሕ ትንተና ብኸምዛ ዚምና ኣለና። እዚ ናይ ኣሜሪካ ሻራዊ ምትእታው ንመጻኢ ቀርኒ ኣፍሪቃን ማያዊ ፖለቲካዊ ሩባኒልን ብኸመይ ክቕይሮ ከም ዝኽእል ግዜ ዝምልሶ ክኸውን እዩ። ካብዚ መደብ ከም ዝረባሕኩምን ከም ዝፈተኹምን ተስፋ ንገብር። ኣብዚ ጉዳይ ዘለኩም ርእይቶን ሓሳብን ኣብ ታሕቲ ኣብ ቦታ ርእይቶ ክትጽሕፉና ንዕድም። ነዚ ቪድዮ ላይክ ክትገብሮ ከምኡውን ንኻልኦት ንኽበጽሕ ሼር ክትገብሮ ብኽብሪ ንሓትት። ዛጊ ሳብስክራይብ ዘይገበርኩምን ሳብስክራይብ ብምግባር ስድራ ቤት ኤን ሚድያ ክትኮኑ ንጽወም። ብኻልእ ኣገዳሲ መደብ ክሳብ ንራኸብ ሰላምን ቅሳነትን ንዓኹም ይኹን። ሰላም። Will you support Egypt rights, water security? Well, that's what we're going to be talking about. You know, listen. How and when? Yeah, that's what we're talking about. Of course I support Egypt. He's a friend of mine. From day one, you know, I met him early in the campaign when Crooked Hillary and I were running against each other, right? And I was told that the president of Egypt is here. That was a big deal. It's still a big deal for me to be with the great president of Egypt, but not as big as it used to be before I ran. So he was in a hotel, and I met him, and we fell in love, deeply in love. And he didn't even want to see Hillary. He said, "You're going to win. I don't want to meet her." He said, "You're going to win." He didn't want to see her. Remember that? So we had a good relationship right from the beginning. No, we met. We didn't know each other before that. We had great chemistry, and I stayed twice as long as I was supposed to. It took up her time. And then when it was her time, he didn't want to meet with her. But he did because he's a gentleman, but it lasted about 1 minute. Thank you, everybody. Thank you for asking, guys. Thank you for asking.